السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناه ناد كرياسيون اغا كوزين. كنتمنى تكونوا كلكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اذا اليوم جبت لكم فيديو جديد ديال بان سويس، كنتمنى يعجبكم ويرقكم وتجربوه في البيوت ديالكم، علاش لا، وتعطيوني الاجوبه ديالكم في لي كومونتير كيفاش جاوكم. اذا غادي نمروا مباشره للمقادير وطريقه العمل، خليكم معايا. اذا قلنا غادي نحتاجوا لهذا البان سويس. عندنا نص كيلو ديال طحين الفرص، يكون النوع الممتاز، من الاحسن يكون الدقيق الابيض اللي كنخدموا للحلويات. عندنا بيضه واحده، عندنا شويه ديال الملحه، عندي هنا معلقه كبيره ديال الخميره الخبز اللي حبيبات فوريه، عندي 3 ديال المعالق كبار ديال سكر سنيده او سكر خشن، عندي معلقه صغيره ديال الفاني. اللي ما عندوش الغبره فاني غبره هكذا يستعمل ساشيه ديال فاني عاديه، ساشي. وعندي واحد دانون طبيعي مسوس، وعندنا نص كاس ديال الزيت. هادو المواد اللي غادي نحتاجهم. اذا نمروا مباشره لطريقه العمل. في هذا المول ديال العجان غادي نغربل الدقيق ديالي هو الاول، لان خص ضروري الدقيق يكون مغربل، كل ما تغربلتي يعطي نتيجه احسن. انا غادي نغربلو في هذا الغربال هذا الصغير اللي روعه بصراحه، تيعجبني بزاف لانه ساهل وتيغربل زوين. اذا غنغربل الدقيق ديالي كله، وغادي نرجع لكم من بعد ما غربلت الدقيق ديالي كله. غادي ندير واحد الحفيره في الوسط. اول حاجه غادي نزيد هي السكر سنيده 3 المعالق، واللي بغى حلو بغى تكون هاد البان سويس حلو اكثر من هاد الشيء يمكن له يزيد معلقه رابعه. وغادي نخلطهم. غادي نزيد معهم الخميره، نواشف، المواد اللي عندي ناشفه، الفاني اللي بغى ينسمهم بقشور الحامض يمكن له ينسمهم فاوت الفاني، الملحه غنخليوها هي الاخرى، تنزيدو نضيفوها هي الاخيره. اذا غنخلط هاد المواد هادي هكذا باش ينسجموا مزيان مع بعضياتها. وغادي نزيد البيضه ديالي، بسم الله، ونضيف لهم الياغورت ناتور طبيعي، ما يكونش فيه السكر. بدون سكر ضروري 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 هاد الياغورت هذا ما يمكنناش نستغناو عليه. كاين شي مواد اللي كنقولوا يمكننا نستغناو عليها، ولكن هذا ما يمكنناش نستغناو عليه لان كيعطي واحد لا تكستور لاباط ديالنا وتيعطيها واحد اللذه خارقه. كيجي هذا البان سويس كيجي رائع، والوليدات ديالنا كيبغيوه بزاف وحتى حنا كنبغيوه. وغادي نضيف الزيت، نص كاس ديال الزيت غنضيفو، وغادي نوضع هادشي كله في العجان ديالي يتخلط. ومن بعد غادي نزيدو الماء. غادي نحتاجو الماء دافي، الماء يكون دافي ما يكونش بارد، باش نجمعوا العجينه ديالنا. العجينه ما كتكونش قاصحه وما كتكونش رطبه بزاف، المهم تتكون خفيفه شويش وكتكون كتلتصق في يدي شيئا ما. اذا باش ما ندير لكمش صداع انا غادي ندير الخليط ديالي في الماشين. قبل ما نضيف له الماء غنخلط المواد هي الاولى شويش، وعاد غادي نضيف لها الماء. اذا ها هما كلشي عندي هنا في العجين كيف كتشوفوا، وغادي نبدا نخلط. غادي نوقف الكاميرا باش ما ندير لكمش الصداع، تنجمع كلشي ونرجع لكم. اذا دابا غنزيدها واحد شويه ديال الملحه، شويه نتوما كتشوفوا، اللي بغى يزيد اكثر من هادشي يزيدوا، لان هي كتجي على طيب الحلاوه ماشي على طيب الملوحيه. وغادي نعاود ثاني نخدمها باش تعرك مزيان، وعاد نرجع لكم ثاني. العجينه ديالي هي تعركات ولات كيف قلت لكم كتبدا كتشوف لها لا تكستور ديالها كي كتكون، ها هي دي كتكون رطبه وكتكون كتلصق شيئا ما في اليدين. اذا انا دابا غنسكت العجانه ديالي، سكتها. واللي ما عندهاش، بالنسبه لي ما عندهاش العجانات يمكن لها تعجنها بيديها، دير المواد اللي قلت لكم كاملين تحضرهم في واحد البسعه قصريه ولا في بانيو ولا فاش ما بغات
باش ما موالفه كتجمع العجين ديالها، ديرها فيه وتخلط المواد ديالها كاملين. اذا انا غنغطيها دابا بالبابي فيل بلاستيفي، وغنخلي العجينه ديالي تخمر على خاطرها حتى تضاعف في الفوليوم ديالها. اذا كيف كتشوفوها دابا ها هي دي، انا غادي نغطيها دابا، ها هي رطبه معروكه من داكشي الرفيع. اذا دابا غادي نغطيها بلاستيك اليمونتير ونخليها ترتاح تخمر مزيان، وعاد نرجع عندكم ان شاء الله. خليكم معايا حتى التالي باش تشوفوا النتيجه شنو كتعطي العجينه كي كتكون. وغادي نمروا نحضروا المواد اللي غنحتاجوا للحشوه. اذا بعد ما خلينا العجينه ديالنا تختمر، غطيناها وخليناها باش تختمر، هي دي كيف كتشوفوا راه بدات تختمر. غناخذ واحد كاسرونه، غادي نوضع فيها واحد نصف لتر ديال الحليب، يكون بارد عادي ما يكونش مسخن، مباشره بارد. وغادي نزيد عليه معلقه صغيره ديال فاني، ها هي دي. ما نحاولش نكثر لان هاد الفاني هادي شويه مجهده، واللي ما عندوش هادي ديال بودغ يمكن له يدير الساشيه، ها هي. وغادي نزيدها واحد 3 ديال المعالق ديال سنيده السكر الخشن، ها 2 ها 3 المعالق يكونوا عامرين. وغادي نزيد وغادي نخدم لا كريم باتيسير. انا غادي نستعمل هذه اللي هي غتكون ديجا واجده. غادي ندير 3 ديال المعالق كبار، ها المعلقه الاولى، ها الثانيه ويكونوا عامرين، وها الثالثه. بقى لي واحد شويه غادي نخوي. وغادي ناخذ طراب يدوي وغنخلط هاد المواد كلها مزيان قبل ما نوضعها فوق النار، باش ما يبقاوليش فيها داك الكويرات ديال لا كريم باتيسير. دابا غادي نوضعها فوق النار نديرها طيب على خاطرها، وغادي نرجع عندكم. خليكم معايا ما تمشيوش. اذا انا وضعت الكريم ديالي فوق البوطه طيب، وما خصناش نوقفوا يدينا من التحرك، ما حدها كطيب وانا كنحرك باش ما خصهاش تلتصق لي وما خصهاش تحرق. على ما تقبط لي القوام اللي انا باغيه، ما غاديش نخليوها تقصح بزاف وفي نفس الوقت ما غنخليوهاش خفيفه. اذا انا غادي نطيبها ونوريكم القوام ديالها كيفاش غادي يكون. هنا نتوما كتشوفوا القوام ديالها كي تيكون، ها هو هذا تيكونش قاصح، تيكون شويه نطفت عليها النار. غادي نحركها مزيان كيف كتشوفوا، ها هي ما لاصقه ما حتى شي حاجه. ها نجيبها لكم تشوفوا، ما خصهاش تكون لا لاصقه لا محروقه لا حتى حاجه. اذا غادي نخدمها شويه غير بيديا، وغادي نوضعها نغطيها بالبابي السلوفان بلاستيفي باش ما يديرليش داك القشره على الوجه. وغادي نوريكم كيفاش. اذا ها هي دي الكريمه ديالنا جاهزه، غادي نخليوها تبرد بطبيعه الحال لان ما يمكنناش نخدموا بها كدا سخونه. على ما نطلقوا العجينه ديالنا غادي ناخذ لو بابي فيل بابي اليمونتير بلاستيك وغادي نغطيها. ما غاديش نغطيها من الفوق، باطون. غادي نغطي العجينه ديالي، غادي ندير هذا البلاستيك هكذا، هانتوما غادي ندخلو لداخل ونغطي الخليط من الداخل مزيان باش ما يديرليش داك القشره، باش يبقى مزيان. هانتوما ها هو هذا. دابا غادي نوضعوه جانبا وغادي نخليه على ما نطلق العجينه ديالي. اذا العجينه راها اختمرت، هانتوما شوفوها ها هي دي، شتي ها هي كيف ضاعف الحجم ديالها. دابا غادي نخرج من هذاك الريح اللي فيها، غادي نخرج داك الغاز اللي داخل كتشوفوا. غير ملي غادي ندير لها هكذا هي غادي تخرج من هذاك الغاز كله. وغادي ناخذ الدقيق وغادي نطيبيه بزيت على سطح العمل. وغادي نحط
العجينه ديالي فوق منه. كيف كتشوفوا ها هي دي العجينه ديالي راها رطبه. دابا راه ساهله للخدمه. غادي غير نجمعها شويه بين يديا كيف كتشوفوا هكذا باش ما تلتصقليش. وغادي نديرها على سطح العمل ديالي. وما نساوش اننا خصنا ضروري نكونوا دايرين الدقيق بزيت، لان بما ان العجينه عندنا رطبه بزاف وكتلتصق شويش، غادي نسرحوها هكذا بيدينا شويه. اللي بغى يقسمها على جوج القسمات ويخدم كل قسمه بوحدها يخدم بحال اللي غندير انا دابا، واللي بغى يطلقها كلها مره واحده يطلقها. اذا دابا كنساعد غير بيدي اولا، وعاد غادي نخدم الدلاك طلق باش كنطلقوا العجينه. انا غادي نقسم العجين ديالي على جوج، نخدم كل وحده بوحدها. غنزول هذه نوضعها جانبا، وغادي نخدم هذه. دابا غادي نخدم النطق ديالي. غنحاول نعطي الطول، ما غاديش نعطي العرض، غادي نعطي العجينه سورتو للطول. غنخدموها بهكذا بالطول كيف كتشوفوا. كنتمنى تكون لا فيديو واضحه، وفي نفس الوقت حنا كنراقبوا سطح العمل ديالنا واش فيه الدقيق اللي يكفي. ما غنعرضوهاش بزاف كيف كتشوفوا. نتبعوا معايا المراحل كامله شويه بشويه باش ننجح لكم، باش ينجحوا لكم هاد لي بان سويس. راهم تيجيو رائعين، متاكده الا درتيوهم الا جربتيوهم غادي تبقاو دائما تصوبوهم لوليداتكم ان شاء الله. كيصبحوا للفطور الكوتي، تعطيهم لوليدات يديوهم معاهم المدرسه، اي حاجه بغيتيو. هذه العجينه ديالي انا طلقتها كيف كتشوفوا. ها هي دي على جوج. قسمت خليت النص غنخدمو بوحدو، والنص انا غنخدمو قبالتكم باش تشوفوا الطريقه كيف غنخدمو. نحاول ما نوسعش العجينه بزاف كيف كتشوفوا. ها هي دي ما كنعرضوهاش بزاف، كيف قلت لكم تنعطيو الطول اكثر من العرض، كتجي على الطول. ها هي دي كيف كتشوفوها. اذا دابا غنجبد الكريمه ديالي وغنوريكم كيفاش غادي نخدموها. اذا العجينه ديالي انا سرحتها كيف كتشوفوها بالطريقه اللي قلت لكم على الطول. دابا غادي ناخذ لا كريم باتيسير ديالي اللي كنت كنحطها وضعها كتبرد، غنزولو لهداك البلاستيك اليمونتير، وغادي ناخذ الطراب وغادي نخدمها شويش. الطراب اليدوي بطبيعه الحال، وغادي نخدمها هكذا باش خفاف، باش تجيني سهله نايطاليها على العجينه، نسرحها على العجين ديالي. فوالا سي بون. دابا غنجي بهذه الطريقه وغادي نخويها في جهه واحده، ما غنخويش على العجين كله، غادي ناخذ غير نص العجين اللي من جهتي، وحتى الخليط غناخذ نص لان انا قسمت العجين على جوج ما درتوش كله. هانتوما كيف كتشوفوا انا غنسرحها. كنتمنى تكون لا فيديو واضحه. نص العجين والنص الاخر ما تندير فيه والو، لان غادي نقلبوا على الوجه هذا اللي انا وضعت فيه لا كريم. كما كتشوفوا غادي نسرحها نقادها بهاد السباتول باش ما تجينيش جهه فيها لا كريم بزاف وجهه فيها غير شويش. كتاخذ لي نفس القياس. ها هي دي. اذا دابا غناخذ هذا الطرف هذا اللي غادي يكون عندي اللي خليت من الفوق، وغادي نجيبو باردون قبل ما غادي ننسى لها الشوكولا
كناخذوا لي بيبيت دو شوكولا هادو ولا اي نوع عندكم، وغادي نشتتهم على هاد العجين، على هاد لا كريم كيف كتشوفوا بهاد الطريقه هادي. القياس كيبقى اختياري، يمكن لكم ديروا بزاف يمكن لكم ديروا شويه وانتم وشحال بغيتيو على حسب وليداتكم اش كيبغيو. يمكن لكم اللي ما بغاش يدير لها لو شوكولا يمكن لكم ديروا لي فروي ساك، يمكن لكم ديروا الزبيب، يمكن لكم ديروا داك الفواكه الجافه اللي كتكون بالخضر والحمر على حسب كل واحد وشنو كيبغي، ولكن الاغلبيه ان الدراري كيبغيو لي شوكولا دونك غنديروا لها حنا لو شوكولا. هاد لي بيبيت دو شوكولا راهم ما غاليينش بزاف، وفي الميزان ديالهم انا غنزيدها واحد شويه ديال الزبيب، ها هو غير شويه ما غنديرش بزاف لان انا كتعجبني يكون فيها الزبيب، ما غاديش نكثر غندير غير شويه شويه. اذا كيف قلنا هاد الزبيب كيبقى اختياري، اللي بغى يزيدو او اللي ما بغاش يدير شوكولا ويدير غير الزبيب تيبقى عنده الاختيار. انا الزبيب عندي ديجا منقي ومغسول، واللي بغى يديرو يرطب شويه في الماء عاد يستعملو كان احسن عاوتاني. اذا غناخذ هاد الجهه هذه الاخرى وغادي نقلبها على النصف اللي خدمت. خديت العجينه من هاد الجهه زايده هانتوما كيف كتشوفوا، وكنضغطوا بيدينا وغنحيدوا الزوائد. غادي نجي لهنا وغادي نحيد هاد الزوائد اللي عندي من هاد الجهه هادي اللي ما فيهاش، وغادي نزول هاد الزوائد على حسب باش نثبت العجينه وحده فوق وحده باش ما تحناش. وهاد العجينه كنزيدها على العجينه الاخرى اللي خليت باش غادي نعاود نصوب. اذا كنقاد بهاد القطع ديالي، كنقاد هاد الجوانب كامله. هانتوما كتشوفوا انا درت غير نصف العجين وانتم شفتوا شحال غادي يعطي، حيت راه مازال غادي يخمروا، غير غنخليهم يختمروا. غنديروا قياس هكذا 3 دوا 3 سنتيم في الوحيده ولا اقل، كل واحد يدير الشكل اللي بغا، وغادي نقطع. غادي ندير وحدين رقاق شويش، انا غنوريكم كيفاش غندير لهم، خليكم معايا. هادو اللي غنخليهم نقطعهم رقاق كيفاش غادي ندير لهم. اذا تنكون موجده، هانتوما كتشوفوا ها هي ديال العجين ديالي، ها هي كيف كتجي مازال غادي تختمر. تنكون موجده واحد الطبسيل اللي غادي يدخل الفران مفرشه فيه بابي كويسون، وغادي نحط فيه هاد لي بان سويس ديالي. هادو بالنسبه لي قطعتهم عرض شويش، غادي نخلي شويه د الفرق ما بيناتهم لان مازال غيختمروا ومازال غادي ياخذوا اون اوتر فورم. وبالنسبه لهادو اللي قطعتهم هكا رقاق غندير لهم هكذا، ها هما هادو، وغنزلهم في الطبسيل ديالي. اذا انا من بعدهم كيف كتشوفوا غنقسم الطول هادي شويش باش ما تلصقليش بعد ما تختمر، حيت العجينه رطبه بزاف ملي الا جبدناها غير شويه اكثر من القياس. اذا غنخليهم يختمروا شويش، وقبل ما ندخلهم للفران غادي ندهنهم، ندير لهم الوجه ديالهم. خليكم معايا باش تشوفوا شنو غادي ندير. اذا بعد ما اختمروا لي غادي ناخذ صفر بيضاء، غادي نهرسو بواحد القطيره ديال الخل باش كتزول له داك الزفوريه شويه، وغادي ندهن لهم الوجه ديالهم. ندهن الوجه ديال هذا بان سويس قبل ما ندخلهم للفران. اذا الفران انا عندي شعلته على درجه 150 راه سخن، غنخليوه حتى يسخن مزيان، وعاد غادي نديرو لي بان سويس ديالنا في الفران ونرجعوا عندكم. اذا انا غندهنهم كاملين باش ما نطولش عليكم لا فيديو، ومن بعد نرجع نوريكم النتيجه النهائيه ان شاء الله. خليكم معايا حتى الاخر باش تشوفوا النتيجه النهائيه ديالهم. دونك انا كملت لي بان سويس ديالي، دهنت لهم الوجه ديالهم كاملين بالنسبه لهادو لهاد الطبسيل ولهذا. غادي ندخلهم للفران يطيبوا ونرجع عندكم ان شاء الله باش نعطيكم النتيجه النهائيه ديالهم.
اذا اخواني اخواتي النتيجه النهائيه ديال لي بان سويس ديالنا هي هذه كيف كتشوفوا. باردون كيجيو رائعين. تندهنوا لهم الوجيه ديالهم بلو سكر كلاصي بسكر كلاصي، وكنديروا لهم اما النوا هكذا مهرمش اما افيلي ولا اللي بغيتيو كيف كيمكن لكم. دهنوهم ديروا لهم غير لو سكر كلاص على الوجه وتخليوهم. انا تعمدت نخلي وحده ما درت لها حتى حاجه، ها هي دي تعمدت نخليها لكم باش تشوفوها، تشوفوا القوام ديالها كيف تيجي. هانتوما تيجيو رطب تيشهيو تيجيو طايبين، ها هما طايبين من الوجهين وتيجيو غزلان. كندهنوا لهم الوجه ديالهم بالناباج باش كيعطينا هاد اللمعان هذا. وتنديروا لهم كيف قلت لكم اما سكر كلاسي اما اللوز افيلي ولا اللوز كوكاسي. وهادو اللي درتهم ملوين ها هما كيف تيجيو حتى هما رائعين جميلين، لا في المنظر ديالهم ولا في المذاق ديالهم ولا في كل شيء. ها شو كي تيجيو، ها الشوكولا ديالهم كيف تيجي من الداخل. اللي ما عندهاش هاد لي بيبي دو شوكولا يمكن لها تعوضها بلو شوكولا عادي اللي كنديرو في لي بتي بان والشوكولا، يمكن لها تعوض بها، تقطعها وديرها او تاخذ دو شوكولا وتقطعو طريفات صغيورين وتخدم به. كنتمنى اخواني اخواتي الفيديو ديال هذا النهار تكون عجبتكم ويكون المحتوى ديالها في المستوى، وانكم تطبقوه ان شاء الله، تجربوه علاش لا، وتجربوا لوليداتكم وتردوا عليا الخبر في الكومونتير. والى عجبكم ما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم الجديد بالنسبه للجدد. وبالنسبه للناس اللي ديجا ابوني ما ينساوش يبركوا على لايك باش يوريونا النتيجه اللي حنا عطيناهم واش كانت في المستوى ولا ماشي في المستوى. اذا كنشكركم اخواني اخواتي على المتابعه ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.